شقد في ناس هون ماتت، شقد في ناس هون ماتت تحت التعذيب. شوفوا هذا هون السجن، هذا هون مهجع عام كان في سجناء يا عمرينا. هون كان معتقلين الأحرار، هون معتقلين سوريين كانوا. أنا هلا لحالي هون، كان معي شباب، كانوا بيرافقوني هلا شباب بالجولة، فضليت لحالي. صدقا خايف، صدقا خايف، يعني شيء مرهب رهبي تحت الأرض. شوفوا الزنزانات هون كيف، زنزانة كلها منفردات هون. هذا هو السجن الأمن العسكري في دمشق. شوفوا هون المكان. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هون طبعا تم تحرير السجناء بالكامل، والله أعلم شد في سجناء ميتين. شايفين؟ مرعب مرعب مرعب، هذا المكان مرعب بكل ما تعني الكلمة. هون كانوا يتعذبوا الناس، هون تطلع الدماء، هون الناس تموت وما حدا دريان فيها.